وتايبين لأنه مر مر بدربكم، وحالفين لنرد بيوم على حبكم، وغلطة مرت وانتهت شمعة العشرة انطفيت، غلطة مرت وانتهت شمعة العشرة انطفيت. حلوة. كيف صاروا يتعاملوا مع الفن بهالوقت بنظرك؟ هي التقييمات العامة وضمن المعايير العامة يلي بتقلي اعطيني يم المطهر رش الملح 7 مرات، ايه 7 مرات، ايه 7 مرات، يلا يا حبيب. ايه عم يقطش الصوت، عم حاكيك من القداحة لأنه ما ايه لأنه في حدا ضل بيستخدم سماعات أبو شريط، ما عندي غيرها هلا، دبر حالك. لو لعبت زهر وتبدلت الأحوال وركبت أول. خلص حاج اليوم سكرنا، والستوريات ححذفهم بعد ساعة بلا سبب صراحة لأني جوزاء بس.